قناة فضيلة الشيخ هشام بن فؤاد البيلي على اليوتيوب تقدم لكم هذه المادة. بارك الله فيكم شيخنا وأحسن إليكم. هذا سؤال ورد من الزعفران من أخي منير يقول: ماذا تصنع الحامل والمرضع في الصيام في رمضان؟ الحمد لله رب العالمين. إن قدرت الحامل والمرضع على الصيام صامتا، وأما إذا ما قدرتا أو خافتا على أنفسيهما أو ولديهما فإنهما يفطران. وماذا عليهما؟ هل عليهما القضاء أو عليهما الإطعام أو عليهما القضاء والإطعام؟ قد اختلف أهل العلم في هذه المسألة على أقوال. القول الأول قال بالقضاء فقط، وهذا القول مروي عن علي رضي الله عنه، وبه قال أبو حنيفة رحمه الله. والقول الثاني قال بالإطعام فقط، وهذا مروي أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما، وحكاه ابن قدامة عن ابن عمر. القول الثالث فيه تفصيل: إن خافتا على أنفسيهما فعليهما القضاء فقط، وإن خافتا على ولديهما فعليهما القضاء مع الكفارة. تطعم كل يوم مسكينا، وهذا ذهب إليه الشافعي رحمه الله، وذهب إليه أحمد رحمه الله تعالى. وقد حكي عن ابن عمر رضي الله عنهما أيضا. والذي يترجح من هذا أن عليهما القضاء فقط، لأن حكمهما حكم المريض. وقد قال سبحانه وتعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. قال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى: الصواب في هذا أن على الحامل والمرضع القضاء، وما يروى عن ابن عباس وابن عمر أن على الحامل والمرضع الإطعام هو قول مرجوح مخالف للأدلة الشرعية. والله يقول: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. والحامل والمرضع في حكم المريض، وليست في حكم الشيخ الكبير العاجز، بل هما في حكم المريض، والله أعلم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.